Culasse. هاد ال culasse هو ال chambre ديالو كيفاش داير. هاد ال soupape فيه مشكل، انا غادي نحل هاد ال culasse وغادي نبدل ليه ال soupape وغيتروداو ال soupape طارو rodage هنا boîte à roder عفوا، وغادي نحلوه. هاد ال culasse راه كيتحل بواحد الطريقة خاصة شويه، راه ماشي بحال الكيلاسات الاخرين. كيتحل من هنا، كتجبد الالبرا كان من هنا، وهاد les éclipteurs هادو كيجبدوا من هنا. المهم غادي نوريكم حتى هو في فيديو خاص به. انا هاد الشيء انا غنحل دابا ونبدل ال soupape ونشرح لكم. دابا هنا غادي نقيو هاد ال chambre، ها هي هاد ال chenille هادي ما كتجرح حتى شي حاجه، غير كتنيطواي. مثلا بحال هاد ال joint هذا، ها هي غندير لها هكا، ها هي ما جرحت لينا والو. وهاد الدوزان راه مزيان يكون عند اي واحد. ها هي نديرو بحال هكا. ها هي كتنيطواي داكشي مزيان باش ملي نحل ال soupape بالدرهم يبقى داكشي كله نيطوايي مزيان. الحلان ديالو انا غنوريكم الحلان ديالو كيفاش داير. كنحيدو ديك الكولا، كنفاكو بحال هاد الموتور شي معلم، واستعمل الكولا الجوان. الانسان هنا قدر المعيشة ديالو، هادشي راه غير اجتهاد وصافي. حنا راه كنوريو هادشي كنعاونو به الدراري. بزاف ديال الناس كيطالبونا كيقول لك ورينا هاد المسالة هادي كيفاش ديروا لها، ورينا الكولا. خليك شي تما الفيديو. هنا هذا بالثمانية. هانتوما الاخوان الفيديو هذا راه خصصتو لهاد ال culasse، شوفو هنا مزيان. ها هو هاد ال frein هذا حتى هو، هادشي اللي كيبقى فيهم باش ما ترجع الناس. دابا ها هو ال culasse، هو حلينا هذا هنا، ها هو. وهنا غادي نحل هاد الجوج ديال الغليق اللي كاينين هنايا، ها هما راهم كبار، هادي السين ها هما كبار. دابا هنا شنو غدير؟ غادي تجي لهنايا، ها هي هنا طورنوفيس، غادي تاخذ هاد الباكا هادي، ها هي هاد الباكا عندك هذا يطيح لك. ملي غتاخذ هاد الباكا غادي تجي هنا، ها ال ressort راه ساهل، هاد ال ressort كيركب بحال ما هكا، ها هو كتخشي بحال ما هكا صافي. غادي نجيو هنا غادي نحلو عاوتاني هذا. الا كان les soupapes مزير راه ما يخرجش لك هاد الباكا، راه ما تخرجش. وهاد الباكا كتخرج حتى boulon 13، حيت عندها filetage هنا. الناس اللي مصاوبين هاد الموتور عارفين هذا outil فيه سير 13 باش كيتحل. غنحيد هاد ال éclipteur هادي، غنجي لهنا، ها هي هاد البراكان كيفاش دايرة، ها هي البراكان، ها هي شوف كيفاش كتحل، كترجعها عاوتاني بحال ما هكا. ها هي البراكان غنتيستيوها نقلبوها هنا مزيانه، l'ormeau عندها مزيانه، هادشي راه qualité. غادي نجيو هنا على ال soupape. دابا ممكن نحيدو ال soupape، غنديرو outil باش نحيدوه. هانتوما الاخوان غتجيب هادي النيت، زعما داكشي راه عادي، غديرها هنا، هنا ها هاي كديرها هنا. علاش؟ باش تكالي هادو غير باش تحل. غتجيب بحال ما هكا، اللي هو معلم غادي يفهم هاد الطريقة هادي. تبرك على les soupapes، ما بغاش تبرك عليهم الا ما بغاوش يهبطوا لك، ها بالكف ديال يدك راه ماشي شي حاجة، شي واحد يهرس ولا يدقدق، ها بحال ما هكا. ها هي نعاود المرة الثانية، ها هي تحلات محلولة. ها رجع شوية لور، فهمت؟ ها هما الطريفات ديالها، السيركليبسات ديالها، شتي ها بلاصتهم. داكشي بسيط، ما فيه لا دقدق لا هرس لا والو، شوية ديال الاجتهاد صافي. الانسان الا كان بغى يخدم في شي حرفه يخدم فيها ويكون مجتهد فيها، ما يخدمش فيها عشوائي. عشوائي في الخدمة ماشي عشوائي في البلاصة فين خدام، باش ما ينتقدش شي واحد على يقول لك طابله ولا، راه الخدمة راه خدمة، راه خاص الانسان يجتهد. راه كاين اللي كيبقى حاضر الطابله وحاضر الهضرة وحاضر هادي كيرونها، كيبقى عادي الروينه. هاي شتي هادي راه باقا هنا، راه هي اللي كيتحطوا فيها هادي. دابا انا غنوريكم ال soupape ملي غنحيدوهم هكا. سكت اخويا داك الموتور اللي حطيت. غادي هاد ال soupape ها هما غتحيدهم بحال ما هكا. ها ال soupape الاخر. دابا غادي هاد بلاصة ال soupape. دابا هاد ال soupapes هادو حليناهم حيت فيهم تيديروا fuite. هادو كيبغيو وقت خاص بهم باش نعطيكم العبار ديالهم وكيفاش واش la marque وهادي. دابا غادي nettoyer انا هادي، عندي البروسه هادي، ها هي البروسه، راه غير كت éliminer داك الوسخ فقط، راه ما كتاكلش، راه كل حاجة والخدمة ديالها. ها هي الماطور ديال ال soupape، ها هي جديد، جديد هذا راه ماشي الومنيوم، راه جديد ديال هكا. انا غنشرح لكم دابا هنا، غنتوريهم اخويا. هاد ال guide هذا كيت nettoya، سمحوا لنا الصورة ما كانتش واضحة. هاد ال guide هذا كن nettoyer و غير هاد ال guidage هذا، وهاد ال guide باقي مزيان، يعني ما فيش مشكل. غادي ناخدو soupapes جداد نركبوهم هنايا باش ما يوليش عندنا fuite في l'échappement ولا l'admission. هذا هو المهم. وهاد الفيديو راه خاص بهاد ال culasse، راه غادي نكمل الخدمة قدامكم وغنوريكم كلشي. غنرودي ال soupape حيت ما كنلقاش كيفاش نصور. المهم راه غادي نشرح لكم كلشي. دابا ال soupapes راه روديتهم، ها هما l'échappement ولا l'admission. دابا نركبهم، نديرو هاد الطريقة، ها l'échappement l'admission. غادي تجيب الغلاقه هادي تحطها هنا، غتجي لهنا، ها هما ها ال circlips ات راكبين. انا غنحطهم، كاين l'outil ديالهم. دابا ها l'outil ديالهم ها هو، غتجي هنا غادي نحط عفطه وحده، ها هو راكب، ها l'outil باش شي واحد يبغي يعرف. ها هو، ها هو غادي تهز عاوتاني هادي، ها هما راكبين، نحط هنا بسهولة، نحط هنا، غادي تجي غتعفط عفطه وحده، ها هو كلشي على هذا تيهني، مبقاش محل. راه كنصايبو هادشي لروسنا وراه كيتباع، هادشي راه موجود. ها هما دابا ال soupapes راكبين، ها هما على الاخر داكشي en marche. نجيب لابراكان ديالي، ها هي ها برا ها لداخل، غتجي هنا غتحطها في بلاصة قيديها مزيان. الا كانت لور ما مفوتة شي جهة راه ما تركبش لك، ممنوع الخبط. هاي لور ما مراكباش، الخبط ممنوع. عندك شي كاواتشو شي حاجة خبط، خبط خبطة خفيفة، ما نخبطوش داكشي كنركبوه كيما كيتحيد باش الحاجة ما تخسرش مولاها. غدير هاد ال filetage ديرو برا، ها ال filetage كاين هنا في هاد الباكا، هادي ما فيهاش. غتجي هنا غتحط غير شوية منها، تجي لهاد الجهة عاوتاني، ديما ال filetage لبرا باش الا بغيت تحلو ولا شي حاجة تتحلو outil. غتجي هنا غتهز هذا، سمحوا لي باش ما نقلبوش، تجي بحال ما هكا، بحال ما هكا، وغادي تركبوه في بلاصتو بهاد الطريقة. ها هي كتنقيديه تبع الباكا او ركب. غتجي لاخر حتى هو، شي ما فيش شي حاجة صعيبة بالنسبة للناس اللي بغات تجتهد. تجي هنا، ها تجي غتركب تاني بحال ما هكا، غتركب الباكا الا دخلات راه ما تخليكش تركب. ها هي بشوية عليكم، هادي دير هكا تبع تدخل، تبع هادي حتى هي تدخل. راه هنا راه ما كيبقاش شي حاجة كتحبس، الا حبساتك هنا راه ما دخلتيهمش مزيان، دخلهم هنا. غتجي باش تحبس لا البراكان، غتجي دير ليها المسائل ديالها. هذا هنا راه ما يقيش ال tige، ال tige راه بعيد عليه هنا وهو راه متوشي هنا. غتجيب هذا تركبو هنا، سمحوا لي نقيديه بالساروت باش ميبقاش يزلق هكا صافي. غادي تزيرو، بالنسبة لل culasse ديالنا راه حنا قاديناه على اتم وجه. كتزير هذا القياس، كاين شي واحد يزير اكثر من القانون، هذا قياس. الا زيرتي اكثر من القانون، الا ما تفاراش دابا ملي غتعاود تحل غتلقاه مفاري، لان تزير في الاول. اما بالنسبة لهنا اللي العبار ديال les soupapes، من الاحسن حتى تركبو في الماكينة ودير jeu de cale ديالك، هو حساب زيزوار، قل من زيزوار كاع صافي، ولا دير زيزوار، لان هاد السليكات هادو هما اللي كيخليو les culbuteurs عافطين ما يكون صداع. دابا حتى نركبوه. المهم هذا ال culasse ها هو مسحوح مسائل الغليق ما نركبهم حتى نمونطي. نتمناو هادشي يكون فادكم، و j'aime و partage و هادشي اللي كاين.